انا الصيف راني داير في بالي à la normale، راني رايح لاليكونت ان شاء الله، نروح لاسبانيا parce que j'ai l'opportunité، عندي الورق، راني طالع لاسبانيا. وبالك من اسبانيا بالك ندخل بالك لفرنسا، بالك سمانه ونجي بربي ان شاء الله. donc تسمى تروح وحدك ولا كيف؟ لا لا، نروح مع العائله، نروح مع المراة تاعي، لا لا، نروح مع العائله. وراك نسمع راك مخلي budget هكا spécial les vacances؟ لا لا، انا ال budget مخليه العام كامل، يعني داير c'est personnel شويه. ماكش مخلي ال budget هكا؟ لا لا، انا ما كاش لا، انا ما على باليش. انا ولا تكون 50 مليون نحب نروح، عندك ما تشدني. انا تكون 500 مليون نحب نروح à destination، نروح غدوه نبقى بلا 5000 ما يهمنيش. وين نحب نروح نروح، وين نحب نقعد نقعد.